يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أتدرون ما الغيب؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يقرأ. قيل: أرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. رواه الإمام البخاري ومسلم. الغيبة طبعا ذكرك أخاك بما يكره، إنما النميمة بقى غير الغيبة، عشان في ناس بدخلوا الاتنين في بعض للأسف الشديد. النميمة اتنين يكونوا مثلا كويسين مع بعض، يجي واحد شيطان من شياطين الإنس يقول لي ده صاحبه قال عنه كذا وده صاحبه قال عنه كذا، بنية الإيقاع والإفساد بينهم، فهذه هي النميمة. والنميمة ورد فيها اللي هي من أسباب عذاب القبر، يعني النميمة في الحرمانية أشد من الغيبة أو من الغيبة، فالواحد يخلي باله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ضع يدك على الذي تألم من جسدك وقل بسم الله 3، وقل 7 مرات أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. صحيح الإمام مسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يبعث الله ملك فيؤمر ب4 كلمات ويقال له: اكتب عمله ورزقه وأجله وشقي أو سعيد، ثم ينفخ فيه الروح. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أكثروا الصلاة علي يوم الجمعة وليلة الجمعة، فمن صلى علي صلاة صلى الله عليه 10. أخرجه الإمام البيهقي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة فلينفس عن معسر أو يضع عنه. صحيح الإمام. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه ذكر عند رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل نام عن الصلاة، نام يعني عن صلاة الفجر، حتى أصبح، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاك رجل بال الشيطان في أذنه. صحيح الإمام البخاري.